يبرول 10/3/2012، رأس الشارع. خرب بيت انتم والله شو. اللهم اجعل كيدهم في نحرهم. آمين. هذه إصلاحاتك يا بشر. يلا بكفيك خلص. لسه في كليب. نعم. العامة شو عاملين يا زلمة هون؟ إرهابيين؟ جبهة، جبهة كيف؟ قرب قرب قرب. لا. لا.